السلام عليكم شباب، بخير لاباس عليكم؟ هانيين كيدايرين مع الصحة مزيان. دائما تتم الكور ديالنا في موتور ديزل. دابا غنشوفو الصون دوكسيجين، الصون دوكسيجين ولا الصون لامدا. هاد ليليمون اللي هو مهم في الجيستيون موتور وفي السيستيم ديال ديبوليسيون، حيت من خلالو كنعتمدو عليه باش كنحدو لانجيكسيون. يعني شحال الميلونج كيكون عندنا، واش نزيدو في ليسونس مثلا كعندنا في موتور ايسونس ولا الديزل، يعني بحال بجوجهم كيخدموا نفس البرانسيب دو فونكسيونمون ديالهم. يعني هما كاينين في السيستيم ديال ديبوليسيون نفس البرانسيب عندنا سواء في موتور ايسونس ولا موتور ديزل، نفس البرانسيب واضح. بالنسبه للصون دوكسيجين غادي نشوفوا لو رول ديال هاد الصون، الدور ديالها اللي عندنا في السيستيم. كذلك نشوفوا الهدف لي بوت ديال علاش درناها، ونشوفوا لي تيب اللي عندنا كذلك، ونشوفوا البرانسيب دو فونكسيونمون كيفاش كتخدم هاد لا صون دوكسيجين ولا الصون لامدا، وكذلك نشوفوا لومبلاسمون ديالها في السيستيم. بالنسبه لهاد الصون دوكسيجين الدور ديالها شنو الدور ديالها في السيستيم؟ هي كديتيكتي لنا الاو 2، هي حساس ديال الاو 2. يعني شنو قال لنا هنا؟ ميزوري اون بيرمانونس لا كونتيتي دوكسيجين دون لي غاز ديشابمون. يعني كتعبر ليا هي الاو 2، الاكسجين اللي عندي في دايز مع ليشابمون كتعبر شحال عندي ديال الاو 2 تما. واضح. دابا غادي نشوفوا الهدف، يعني الهدف ديال هاد الصوند دوكسيجين علاش درناها في الموتور. pour atteindre le rapport idéal du mélange air essence pour assurer une combustion parfaite. يعني هنا باش تكون عندنا واحد الميلونج مثالي، باش تكون عندنا واحد الاحتراق سواء كذلك مثالي. يعني من خلالها السينيال اللي كناخذو من عند هاد لا سوند، السينيال اللي كتعطينا اللي كتعطي الكالكيلاتور بطبيعه الحال كنعتمدوا عليه، يعني كنبازيو عليه باش كنحدو هذاك الميلونج. مثلا في السيستيم ديال الموتور ايسونس، واش الميلونج بغينا يكون غيش ولا بارفي ولا بوف، على حساب. واضح، يعني على حساب السينيال ديالها. يعني من خلالها هي كنحدو هذاك الميلونج اللي غيكون عندنا في الشومبر دو كومبيسيون. وكذلك حتى في الديازل، من خلالها كنشوفوا لانجيكسيون ديالنا كي غتكون عندنا. وكذلك من خلالها هي كنديروا واحد الكوريكسيون على مستوى لا لين ديشابمون في الفلتر بارتيكول كيف شفنا. يعني ديك الرياكسيون شيميك اللي كتوقع عندنا في الفلتر بارتيكول راه من خلالها هي كنبازيو عليها هي ها في الكاتاليزور. كاين عندنا وحده قبل الكاتاليزور وحده مورا الكاتاليزور، يعني كتعبر لينا شحال دخل ديال الاو 2 وشحال خرج. واضح. احنا نشوفوا ان شاء الله هادشي في لومبلاسمون ديالو. نشوفوا ان شاء الله الشيما وغادي بالنسبه للومبلاسمون ديال هذا الكابتور هذا اللي هو الصون دوكسيجين. لاحظوا هو هذا عندي اون امون و اون افال، اون امون دو كاتاليزور و اون افال دو كاتاليزور، يعني قبل الكاتاليزور ومورا الكاتاليزور. يعني كتعبر ليا شحال دخل ديال او 2 وشحال خرج ديال او 2. واضح. يعني هذه هي لومبلاسمون ديالها. الموتور هو هذا، عندنا هنايا التيربو، هنا لا لين دي شابمون خارجه. مين كتخرج كنلقاو الكاتاليزور، كتلقى الصوند لامدا قبل من الكاتاليزور ومن بعد الكاتاليزور. يعني عندنا جوج ديال الانواع، وحده اون نامو، يعني جوج كيكون عندنا في الموتور، وحده قبل وحده بعد. يعني وحده قبل من الكاتاليزور وحده من بعد الكاتاليزور. شنو كتعبر لنا هنا؟ كتعبر لنا شحال ديال او 2 داز. واضح. بالنسبه هاد جوج ديال لي صوند لامدا نشوفوا الدور ديالهم شنو هما. Il y a deux capteurs en amont et en aval de pont catalytique. شنو الدور ديال هاد الصوند لامدا؟ كابتور اون امون، داك اللي قبل détecte la quantité d'oxygène dans les gaz d'échappement et envoie le signal au calculateur de gestion moteur qui rectifie le dosage d'injection. لاحظتوا، يعني قال لك هنا كيعبر داك الكونتيتي ديال الاكسجين اللي داخله لنا اللي عندنا في الغاز ديشابمون، وكيصيفط لنا لاش من الكالكيلاتور اللي كيدير لنا جيستيون موتور باش يصحح لينا هذاك الدوزاج ديال الانجيكسيون. واضح. نشوفوا دابا اون نافال. هذا بالنسبه للسينيال اللي كتصيفط للكالكيلاتور، يعني السينيال ديال الصوند لامدا مع الكاربيرو اللي كيتانجيكتا. يعني على حساب السينيال
على حساب الكاربيرو اللي كان الكاربيرو اللي كان انجيكتيو في الشومبر دو كومبيسيون، يعني كيتحدد على حساب السينيال ديال هاد السوند لامدا. يعني عندي ميلونج ريش ولا بوفر فارياسيون دو لا طونسيون سوند، يعني على حساب الفارياسيون ديال لا طونسيون ديال السوند، يعني شحال داك السينيال اللي تصيفطو هي الكالكيلاتور، من خلاله هي كنحدو حنايا الفارياسيون ديال لو طون دانجيكسيون، امتى غيكون عندي داك الانجيكسيون. يعني الانجيكسيون كنعتمدو على السينيال ديال السوند لامدا باش كنديتيكتيو ولا كنديتيرمينيو هذيك الانجيكسيون اللي تكون عندي. واضح؟ دابا نشوفو الكابتور اون نافال اللي من بعد. il fonctionne pour le capteur en amont mais il flue pas sur les paramètres d'injection. Il informe le calculateur par le bon traitement des gaz d'échappement. يعني شنو من خلال ما كنديرو حنا التريتمون، الكالكيلاتور خصو يتاكد بان التريتمون عندنا مزيانه. الوغ شنو خصنا شي حاجه نديروها من بعد ما يخرج لنا داك لي غاز، يشوف واش التريتمون مزيانه من خلال يعرف شحال كاينه ديال الاوديو تما كذلك. واضح؟ يعني كيدير وحده قبل ما يدخل لينا، يعني قبل ما يدخل الكاتاليزور، ولكن من بعد ما كيدخل الكاتاليزور خصو يعرف واش داكشي اللي خرج من الكاتاليزور واش تريطا مزيان. واضح؟ يعني هذا هو الدور ديال الكابتور اون نافال، يعني اللي من بعد.